السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحتكم لاباس؟ كنتمنى هذا الفيديو لقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. عواشركم مبروكه باش ما تمنيتوها كاملين فين ما كنتو. اليوم غادي ندير معاكم بريوات بالقيمرون والسيبيا. هاد السيبيا قطعتها على الطريفات هانتوما صغيرة، سلقتها، درت ليها شوية الحامض وتسلقات. وهنايا قطعت هذا قيمرون شوية حتى هو باش ما قطعش ليا. هنايا ما عرفت واش نص كيلو ولا رابعه، المهم جابتهم ولاتو. هنايا نص كيلو، هادي حتى هادي غتكون نص كيلو. عندي هنا جوج معالق قزبر ومعدنوس، عندي هنا معلقه ديال الحار، بغاو الحار هما، مليحة على حساب الذوق. عندي 4 صفوف تاع الثومه، عندي الحامض مصير شوية، عندي معلقه كبيرة ديال هذه الاخرى سمحوا لي تحميره. عندي العطريه هنايا ديال البسطيله ديال الحوت، عطريه ديال البسطيله ديال الحوت. عندي هنايا 3 المعالق ديال الحامض. نبداو على بركة الله. ودابا البنات غادا ندير الحامض، ندير الثومه، ندير شوية ديال الملح، حيت عندي هنايا سميتها جوج معالق. هاد العطريه زوينة البنات، غنديرها كاملة. شوية ديال الحامض مصير هو اللي فيه الملحة، تحميره، هريسه غير معلقه صغيرة هي اللي قالت لي ديريها، رانا غنديرها. الحوت البنات راه كيبغي العطريه. نحيد كلشي. هنا غادي ندير الزيت، حساب نص كاس صافي، وغادي نخلط. كلشي هادشي نخلطو مزيان كيولي بحال ما هكا. صافي، وغادي نفرقو على السيبيا وعلى سميتها. دابا البنات انا غادي نقسم هاد العطريه على 3، نخلي شوية لهاديك الشعرية وشوية نديرو هنايا. نخلطوهم. راه مسلوقة شوية، بغيت باش شوية العطريه ديال الحوت باش تجي مزيان. صافي، خليكم معايا حتى نقليو حتى نشحر ونتلاقاو. دابا حيدنا هذيك السيبي، غادي ندير الحامض. نشحروه مزيان. ونخلي شوية من هاد العطريه اللي درت، نخليها الشعرية باش نديرها. صافي خليكم معنا حتى نتلاقاو. ودابا البنات انا غادا نسلق هاد الشعريه. انا درت غير جوج، درت ليها الماء طايب. صافي غادا نخليها حتى ترقد مزيان ونقطعها ونتلاقى معاكم ان شاء الله. دابا البنات انا ملي حيدت داك القيمرون وداك الشيء، دابا غادا ندير هاد الشعريه، هو داك الشيء ديالها اللي خليت. غادي ندير هنا ندير باش ما تبقى حتى حاجه. صافي غادي نحركو هادي حتى هي تشرب لينا ديك العطريه ديال الحوت باش تجي زوينه. صافي خليكم معايا البنات حتى نتلاقاو ان شاء الله في العمارة. البنات انايا بعد ما قطعت الورقه ديالنا خلطت هذه الشعريه، قرطتها مزيان باش ولات على هذا الشكل باش ما تخرجش لينا من الحشوه. دابا غادي نطويو، الا جاتني عامره شي من الجناب نزيد شويه. صافي ونبقى غادا على هذا الشكل، ندير هوك ونمشي بحال ما هوك، ندير هذه حتى هي هكا، نزيد شويه ديال الحشوه من هنا باش تجيني البريوه عامره بحال ما هوك، ونطوي هوك وندير هوك. هنايا البنات درت الورقه متنيه حيت خاصها تجي واقفه شويه. صافي غادي ندير بحال ما هوك هوك. ندير معاكم هادي هكا ونزيدها شويه من هنا باش تجيني عامره من الجناب لهاد الشكل. صافي ونديرو هادي جات خارجه من هنا. صافي غادي ندير لهادي بحال ما هكا. بحال ما هكا البنات غنشد هاد الجنيب هذا نخشيه هنايا، وهذا من هنا تا هو غادي ندير ليه بحال ما هكا الثانيه باش ما تبقاش. البنات هو الشكل النهائي ديال البريوات اللي درت معاكم بالكراميل والسيبيا، هما هادو كيجيو على هاد الشكل، كيجيو زوينين وناضين. ها انتم يجيو غزالين البنات، ها انتم كيجيو زوينين، وهادو حتى همايا كيجيو زوينين. ها هو هاد السيجار الصغيور، داكشي اللي كيشيط ليا كندير ليه بحال ما هكايا. هاد الصغيورين حتى هما من العجينه تكون مقطعه كندير ليها بحال ما هكايا. وهذا هو الشكل النهائي البنات، حيت انا ما غاداش نقليهم، نديو المواليهم غيجيو يديوهم. ايوا هذا هو الشكل النهائي البنات، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا ليا لايك وبارطاجيو مع الاحباب ومع الاصدقاء، وبسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.